السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد. ان شاء الله تكونوا بخير. بعد ما كملنا درس تاع الرقبات، كيفاش نرسموا الرقبات، ديما راح نبدو في الدرس تاع ترتيب الرقبات. راح نبدا لكم اسهل رقبة هي الرقبة الدائرية. بون تاخذوا قطعة قماش، انا عندي هنا قماش تاع الدراوات كان قاعد لي، راح نوريكم فيه. نتوما تاخذوا القماش اللي تحبوا، اللي عندكم، اللي راكم باغي تخدموا به، قماش قديم اللي كاين، مهم تتعلموا عليه باش الا فسدتوه ما يبقاش في خاطركم. راح ندو بالرقبه كما قلت لكم، رقبه دائريه، وراح نوريها لكم بطريقه صحيحه وطريقه سهله، والكل ان شاء الله راح ينجح فيها. يكون عندكم الباترون، حطوا غير الباترون ورسموا عليه، وانا غادي نرسمها في خفيف في ساعة. من هنا نعاود ندير لكم مراجعة تاع الرقبة الدائرية كما قلنا. من هنا اسلوب 20، نعاود نزلو 14 كما قلت لكم، ونرسمو الرقبة الدائرية بشكل عادي هاك. عفوا، جيبو المقص. راح نغلفوها بالفيزلين. نبدو بالرقبة الدائرية، وكل يوم نديرو رقبة حتى نتعلمو كاع نغلفوه. وهكذا نقلبو هاك. لحظة، عفوا، نعاود حاولت نقلب الكاميرا باش نوريكم احسن. ناخذ الفيزلين كما هكذا. شوفوا هذا الوجه اللي راه يبري كيما هكا، هذا نحطوه على القماش يكون على الخلف تاعه، نحطوه كيما هاك. نجيبو المكوات ونفوتو عليها. الفيزلين فيه لاكول، راح يثبت حاولوا الرقبة تكون قد ما تخلوهاش، لا تخلوش الرقبة تميل لكم، هادشي الا مات لكم الرقبة في هذه المرحلة عقبه من بعد راح تجي مايلة، الشكل راح يروح، يكون دائري يروح يكون شكل تاني. بعد ما لصقت كيف تشوفوا. نجيبو مقص ونقصو الزائد، هذا الزائد قاع نقصوه.
نجيبو قطعة ثانية تكون نفس اللون. انا عندي لون مغاير، نحطوها هكذا. نتبتو بالدبابيس. خاص هذه تكون كبيرة على منا. شوفوا هنا تكون واسعة باش تخلوا لي سباس باش كي تبغوا تقلبوها تنقلب لكم. ركزوا مليح هنايا خاطر المرحله هي اللي الرقابه هي اللي تشكل لكم شكل الربو اللي غتخدموه. بون دوك نروحو على هاد الخياطه. حاولوا بما انكم مبتدئين حاولوا تصموا 1 سنتيم وديروا شكل دائري هكا كاع هكا بالقلم 1 سنتيم ودور حتى توصلوا هنا. وخايطوا باش تجيكم سهله ما تغبنوش. دوك نروحو نخيطوا. كون رسمت هنا بالقلم على 1 سنتيم ونخيطه. نتوما كي تخيطوا ديروا نفس اللون. انا هنا درت الغوز، كان فيها غوز خليت الغوز باش منها نوريكم. غير بشويه ما تزربوش وحاولوا تخرجوا الرقابه دائريه نيشان. ما تزربوش غير حبه حبه. تجديو بوان داري تروحوا وتولي. شوفوا هكذا. شوفوها تبان هكا. عفوا هكا. دوك نقصوا نجيبو نقصوا هاد الزياده. حاولوا تروحوا غير بشويه. هذه زيبانك. هذه زيبانك ونقلبها. وعفوا قبل ما نقلبو ناخدو مقص نديرو هكذا حوالي نصف سنتيم. ما توصلوش للخياطة. اكيد راح تقولوا هذه علاش باش نديرو كيما هكذا. هذه نديروها باش كي نبغوا نقلبوا الشكل نقعدوا دائما محافظين على الشكل. لو فرضنا نسينا وما درناهاش وقلبنا
راح الشكل تاعها يفسد. هذاك نقلبو. غادي نعاود نخيطو. دوكا خيطو هادي من فوق. متنسوش بوان داري، ممكن ما تنساوها باش الخيطه ما تنحرفوش. انا عينت بالقلم باش نوريكم. كي تكونوا في الاول القلم لازم تعينوه باش تعرفوا تشكل ديروا 1 سنتيم. ومن بعد كي تحفظوا الديسان ما غاديش يجيكم، ما تحقوش تعينوا 1 سنتيم، تلقاو وحدكم عينكم هي ميزانكم. روحوا غير بشويه حبه حبه. نقلعوا لي زيبانك اللي قاعده. شوفوا هي واقفه خرجت دائريه. راح نزيد 1 سنتيم اخر باش الطرف التحتاني ما يبقاش يدور لكم، كي تبقوا ديروا ما يدورش. كي تلبس وحده تلبس القندوره ولا البدعيه ولا معليش واحد ما يسميها، بس الشكل تاعها يقعد هو ما يبقاش التحتاني، ما يبقاش يولي لها القدامي، خاصه المنظر تاع الربه. مش عارفه الا فهمتوا عليا. شوف دوك نقلبو، نقلعو الزياده، نقصو الزياده. نجيبو مقص، نجيبو مقص ونقصو الزياده. تكونوا تقصوا ردوا بالكم تقصوا قماش تحت اللي يجي من فوق، قصوا ولا وداك نحو هاد الفيز دي محتاجوش.
عفوا نكون مشتونيش من نقصت في الاول. شوفوا خرجت واقفه. ان شاء الله تكونوا فهمتوني ويكون الشرح مفهوم. عفوا. وفي الايام المقبله يعني يوميا راح نكمل لكم مع الدروس. عندي رقبه في رقبه كول باطو، راح نديرو جميع الرقبات وتبعوني وان شاء الله تفهموا عليا. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.